حنا فرحانين، البلاد تصاوبت والبلاد زيانت والبلاد زهرت والشتا طاحت وجاونا ناس خدمونا في البلاد، وغادي البلاد تكون من الممتاز. حنا فرحانين، بالعكس حنا فرحانين. حنا هاد 21 دخلت علينا بالرباح، مادام جات شوية كورونا كان ما كاين باس. المهم دابا 21 دخلت علينا بالرباح، نساتنا كورونا، نساتنا هذا الشيء اللي فات. دابا رحنا محزمين وفرحانين باش نزيدوا لقدام مع سيدنا، ورحنا معاه، حنا مع سيدنا فين ما بغانا، كيما بغانا سيدنا حنا في جنبه. هي بصراحة 21 جات مزيانه، هي غادي يكون هذا التلقيح، وجات هاد امريكا دخلت عندنا حتى هي البلاد، حتى هي فرحانين بها واحد الفرحة كبيرة ما يعلم بها الا الله. وجات هذوك الناس هما تل ابيب، حتى هما دخلوا عندنا، حتى هما فرحانين بهم، حتى هما زادونا واحد الشعار مزيان. دابا البلاد غادي تمشي لقدام الحمد لله، البلاد غادي تتحرك. دابا البلاد من جاوها الناس دخلوا غادي تتحرك البلاد من مزيان، وفرحانين بهاد الناس اللي دخلوا عندنا فرحانين. وحنا مع سيدنا، حنا مع سيدنا، حنا مع سيدنا، مع سيدنا في كيما بغانا سيدنا حنا معاه. بغانا نضحيو نموتوا معاه، ما نخلوش حنا الصحراء، ما نخلوش هاد نمشي فيها شبر اشبر من الصحراء ما نضيعوا. حنا مع سيدنا ومع الناس اللي دخلوا عندنا، وفرحانين بالسعودية وفرحانين بالامارات وفرحانين بامريكا وفرحانين بتل ابيب وفرحانين بكاع العلوم اللي دخلت عندنا، كاع الدول اللي جاوا عندنا حنا فرحانين بهم، وربي كيعلم. المغرب مزيان، ناضي مزيان، مستحسن، عايشين بخير، الحكومة مزيانه، كل شيء مزيان، كل شيء مزيان فيه القانون، فيه كل شيء. ما تخاف حتى من وحده، تبات في الخلا ما يوصلك حتى واحد، تمشي وحدك ما يدوي معاك حد، المراة تمشي وحدها وتجي وحدها ما يدوي معاك حتى واحد. المغرب حر، عيش هاني، واكل شارب، حنا مكسيين مصبطين الحمد لله، ما خاصنا والو، خاصنا الرحمة ديال الله، كل شيء عندنا الحمد لله. ما عنديش، انا ما عنديش، ما خلاش الواد بلاد الحاجة ما عنديش. والله العظيم كل كان عندي ما عنديش، ما عنديش، ما عنديش، ما عنديش رايحين عليا، ما عنديش درهم، ما عنديش رايحين عليا، ما عنديش. واش نطلب؟ محمد السادس، وراه غنخويو بلادنا وسيدنا، راه غنخليو بلادنا، راه غنسمحوا في ولادنا وغنخويو هاد البلاد، راه غنخليوها ليه يبارك فيها هو. لا خويا راه الدقة راه وصلت للعظم صافي، راه حسبي الله ونعم الوكيل.